والاخوان الحمد لله المغاربة متضامنين، الاخوان تصوروا معايا. المغاربة عندهم الرحمة في القلب، عندهم الرحمه. شنو الرحمه؟ الرحمة كلشي، اي واحد شاف داكشي اللي طرا مشى كيعاون. بالاقل راه كاين الناس اللي ما عندوش درويش ولاو معاونين، كاين اللي ما عندوش وكيعاون، كاين اللي الناس تبرعوا بالدم، كاين اللي الناس تبرعوا بالادويه، كاين الناس اللي تبرعوا بالحوايج. الاخوان الحوايج حتى هما، كاين اللي ما عرفش انه واش تبرع بالحوايج. راه الاخوان الدواوير راه محتاجين الحوايج لانهم كاين في الجبل، الجبل كاين البرد السميق ليا الاخوان، السميق عايشين البرد، وكاينين الناس خلا حوايج وما لابسين تيشيرت خفيف ولا débardeur وخارج ومجروح بنادم كلي بهرس وزيد عليها البرد. فواحد المشهد لا يرثى له هو الاخوان، والناس محتاجين la tente ات الى اخره. فنتمنى انكم يعني تساهموا ولو بالقليل ولو غير بالدعاء، تدعوا للشهداء ديالكم والاخوان ديالكم، والحمد لله.